بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السيد رئيس الحكومة المكلف، السادة الوزراء المقترحون، حضور المرأة في حكومتكم هو حضور هام، ولكن الأهم هو أن تكون حكومتكم حاضرة في قضايا المرأة التونسية. المرأة التونسية اللي مشت ليبيا، سونيا رجب، تبحث عن ابنها نذير الكتاري بعد ما يئست من تدخل السلطة والحكومة ممثلة في وزارة الخارجية في ملف ابنها وفي ملف سفيان الشورابي. سونيا رجب في ليبيا دون دليل تسترشد به إلى قلب لميمة، لخاطر لميمة الأخرى تونس للأسف ما لقيتش منها الجواب وما لقيتش منها المساعدة. نفس الصمت المقيت هذا يتم التعامل به مع ملف بنتنا نوران حواس. إلى متى هذا التجاهل؟ إلى متى نغفل عن المرأة الحقيقية اللي يلزم نمدولها ايدينا؟ إلى متى تبقى المرأة شعار انتخابي فقط؟ لذا طلبي سيدي رئيس الحكومة المكلف هو التعامل بجدية مع هذين الملفين ومع ملف كل التونسيين المفقودين، وإن شاء الله ربي يرد غيبتهم الكل. تطرقتم في خطابكم سيد رئيس الحكومة المكلف إلى إنتاج الفوسفات وتعطل إنتاج الفوسفات. إذا في 2016 حسيتوا قيمة تكون عندنا ثروة وما نستفادوش من هالثروة، فهذا رو إحساسنا في قفصة من 2016 ل 1956 الاستقلال 60 سنة. 60 سنة ونشوفوا في الثروة، نشوفوا في الفوسفات ونسمعوا بمليارات، أما المليارات ما نشوفوهاش في قفصة، لأنه منوال التنمية المعتمد من وقت الاستقلال لتوا كان منوال فاشل، منوال لا يسعى إلى تنمية تونس، هو منوال يسعى إلى تنمية جهات دون جهات. قارنتم سيد رئيس الحكومة المكلف بين الإنتاج بين 2016 و 1928، قارنتوش باللائحة القفصة ما بين 1928 و 2016. أنا نجاوبك، حالها كيف ما هو ما تبدلش، بالعكس تزادت علينا التلوث، تزادت علينا الأمراض السرطانية، تزادت علينا برشا سلبيات أخرين. سيد رئيس الحكومة المكلف إذا تحب تنجح في قفصة، لأنه المشاكل موزعة على البلاد الكل ولكنها تجتمع في ولايتي للأسف: البطالة، التلوث، غياب التنمية وغيرها من الإشكاليات الأخرى. لذا علاش ما تصنعش أنت الفارق؟ علاش ما تراهنش على قفصة ورهانك راهو باش يكون رابح بإذن الله؟ راهن على قفصة ما يغلطوكش، أنا من البداية نقولها لك ما يغلطوكش، على خاطر قفصة راهم يخاف منها كاللي يظلمها. أعطاها حقها في التنمية وحقها في الاستثمار، حقها في التشغيل، وبإذن الله تلقى اليدين الكلها ممدودة باش تعاون وباش نبنوا تونس الكل. على خاطر من العيب انه ولاية تساهم في تنمية بلاد كاملة وبلاد كاملة تبخل على ولاية واحدة، من العيب، وهذا ما يلزمش يستمر. قلت سيد رئيس الحكومة في المكلف في خطابكم انه لا حل لإشكالية الفوسفات وتعطل انتاج الفوسفات الا الحوار، ونأكد لك انه هذا هو الخيار الصحيح، الحوار ولا بديل عن الحوار. ونتوجه لهنا للناس اللي قد تسول لهم انفسهم في يوم ما انهم يقترحوا عليك العسكرة ولا يتحدثوا على العسكرة، انه رانا في قفصة كي نفيقوا الصباح لا يقولون فيقي عايش بنتي ولا قومي عايش ولدي، يقولون ثوري عايش ولدي وثوري عايش بنتي. هذه كلمتنا في قفصة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.